يا جماعه ده احنا دي ارضنا بناكل منها، انت بتعمل ايه؟ بتعمل كده ليه؟ هو ده المنظر اللي كان موجود اللي كنا بنتعاير بيه قبل كده. يقول لك شوف المصريين، شوف شكلهم عاملين ازاي، شوف فقرهم عاملين ازاي، انتوا كده بتاجلوا التطوير 100 سنة. لا، لن اسمح ابدا ان احنا نهد بلدنا ونضيعها كده. بس احنا ما خدناش اجراءات حاده من غير انذار، لا، احنا قايلين الكلام ده من 3 سنين. ده تكليف للحكومه وتحدي للحكومه واختبار للحكومه. احنا نجري ونبذل كل جهد عشان نحقق لكم، لان ده دورنا وده شغلنا، وانتم كلفتونا بالمهمه دي. ان شاء الله هنشيل وهنعمل مكانه، مش هنضيعهم.